يابا. ها بويا. بويا، رب العالمين السند، وانت سندي بالدنيا، وامي هم سندي. والله يا ابويا، والله العظيم ما عندي غيرك، بس انت وامي السند، واموت عليك، وان شاء الله ان شاء الله عمري قبل عمرك، فدوى اروح لك يا ابويا. الله يحفظك يا ابويا ويمهلك بشبابك ويمهل كل واحد هيك يحب امه وابوه، ويحفظ العراق من زاخو الى الفاو، بيا محمد وال محمد. فدوى اروح لك يا ابويا يا بعد قلبي، والله العظيم والله العظيم امنيتي من الدنيا رب العالمين ياخذ روحي قبل روحك. اي والله يا بعد روحي يا ابويا. الله يستر عليك يا ابويا ويمهلك بشبابك بيا محمد وال محمد. فديتك يا ابويا. هسه راسلوني هواي من يمكم وراسلوني كم شهور، قالوا هل هذا الخبر صحيح مال وفاة عامر القريشي؟ الله شاهد ما نزل لكم خبر اذا ما اتاكد من يمه 100% واني واثق عن كلامي.